Closed doors, I'm a fool for your love. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا في سبتسيس، خصني نبين حتى شي حاجة. What I can do nothing. I'm in this market. أنا في رحبة الخضرة، كلشي موجود، كلشي رخيص. شي بحال هادو. I'm not scared. 30 ريال حاجة، 30 ريال، 30 ريال، 30 ريال. تصوروا شو. المهم راه في رحبة الخضرة والخير موجود، الخير موجود من جميع شي موجود. هذا هو سبتسيس. رحبه كبيرة وكاين جوج رحبات هنا ديال الخضرة في السبسيس. القرعة c'est dommage، قال لك وكان القرعة ترجع فرماج كره المغرب هو الكره الدكاليه الاولى في العالم، ولكن القرعة كدار في كسكسو، حتى كسكسو مزيان. Everything is found in market سبتسيس. Sunday, Saturday. Today is Saturday, and the souk. Everything is found. Everything you need to eat. Everything you want to eat. كلشي في سبتسيس. اما كنتش باغي نصور وما عنديش الكانه، ما عنديش الرغبة كما يقولوا الكانه، ما عنديش الرغبة للتصوير. وهاد الكانه راهي كلمة اسبانيوليه تعني الرغبة، كيقول لك ما عنديش الكانه يعني ما عنديش الرغبة وما عنديش القدرة. شي موجود، ما بغيتش نصور بنادم باش ما ياك، اصلا ما بغيتش نطيح في شي احراج كذا كذا، وانا شوية ما مولفش هاد التصوير ومولفش الهضرة وكذا ومولفش السوشيال ميديا. وراه كاين الرخا ولكن على حساب الجودة، راه يعني كل حاجة المزيانه اللي واصله السرية. نتوما هادشي ما عندوش باش يفيدكم، ولكن غير تعرفوا على سوق سبتسيس. غنمشيو نرحبو تما. سبتسيس مفرق، تلقى جوج رحبات، ثلاث الرحبات ديال الخضرة، المجزر الكزداك البوطوار كاين لهين، وهذه رحبه التبن. نظرة سريعة على رحبه التبن. السلام عليكم. وما فيها باس نسلمو على الناس حتى نعرفو. هذا معاشو المعنويات zéro، معنويات zéro. عند الجزارة مفرقة بزاف. ما عرفتش انا هادشي واش كيتصور مقطع ولا. المهم اخويا اخوتي ما فيهاش الهضرة بزاف، ما تنحملش نهضر بزاف، لا ما نعاود لكم شي مشاكل عندي راه كتصدموا، مشاكل تاهي نخليها مفهمه. مرحبا سيدي، مرحبا، اللي بغى العطريه يجي مرحبا به. احنا غادي للجزاره، ولكن ما غنسولوش نوريكم اللحم وشحال داير اللحم باش تاخذوا نظره خفيفة. كاين ماشي الخضرة راه كلشي موجود، والرخاء السير ديالو لتحت، السير ديال الحاجة المليحه والحاجة اللي هي نقولوا ما جودتها ضعيفة راه ما بين 40 و 30 40 ريال لتحت. ولكن غنمشيو للحوايج اللي كتكون ثابتة اللي هي بحال هادشي ما كيتصورش واقيلا. بوطوار. البوطوار. البطوار الحمد. اوه تبارك الله عامر. شي ما تفريناش، غنسولو عرفتي داكشي ما كانش كيتصور. انا في البطوار شي واحدين استهزئوا بيا، ولكن عادي شي ما تتبغيش نفسي هو هذا. واحد العقيق تنهضر عليه فيما بعد. استغفر الله العظيم. هذا هو البطوار. نمشي عند شي واحد تيتقدم من عنده الوالد ونسولو شحال تيدير اللحم، وغادي نرجع فين كانوا خوتنا شي يضحكوا غنصوري. دابا فهمتي ما بغيتش نزعم على شي واحد، اول مرة نصور وصوت سايس قبل ما نهضر لكم على بنادم انا كيفاش العقلية ديالو، mais انا ما حافظهاش، ما حافظش العقلية ديال بنادم. استغفر الله العظيم. ولكن بنادم راه كاين شوية ديال الامية، شوية ديال الجهل، شوية ديال العنصرية، وشوية ديال التنمر، ما يمكنش لي تنمر به. السلام عليكم. واخا نسولك شحال اللحم؟ 1600. فيه اللحم قليل شوية مناش؟ البهيم ما كاينش. ما كاينينش؟ كاين البراني. او كاين البراني شوية. كاين البراني شوية. ايوا جبنا المعلومة، البهيم قال لك قلال وكاين البراني، يعني البراني عندنا هنايا هما موالين المدينة، كتكون العطلة، تيكونوا داخلين لهاد المدينة. ايوا get out from the beef ولا شي يقولوا البطوار. قال لك اسيدي البهايم قليله والناس البرانيه اللي تيكونوا داخلين من المدينة يعني تيكون البيع شوية كثير والبهايم قليله. راه نتوما شفتوا العقدة في الكيلو العنقاله الشريكي والبهايم قليله وتذهب الرياح حيث لا تشتهي السفن. حمرا قليل. عندك اللي الراجل سولته ما بقاش عنده حتى 5 كيلو مقوده ديال اللحم في الطاب. الكاكي كاكي الفرنك وليده. بغيت نزعم شوية، بغيت نزعم ما تشوفش. وهادي الرحبه ديال البهيم. بسم الله. هادي الرحبه ديال البهيم والنعاش خاوية طبعا، هي كتعمر بكري. كما كنقولوا حنا السرويه، السرويه يعني قبل الفجر ولا من 3 ديال الليل، ولا كما كيقولوا عندهم 3 ديال الصباح تاع 7، هذه كتسمى السرويه ديال الفياق بكري. كاين الكلب ما عندناش تنخاطر. اش فينا فينك؟ باش ندير مخاطرة طايش طائش. يقول لك الحكمة من الله والطيش من الشيطان. وكا دابا الشيطان تيزعمك تيقول لك سير سير ما يوقع لك والو، وهادي وهادي في صالحك، وغادي تجيب لك المشاهدين وغادي يديروا لك لايكات و subscribe. تيولي عاد داك الكلب تقول انا اش بغيت، فين غينفعوني المشتركين وفين غينفعوني اللايكات، كون ما درت كون ما فعلتش. ويومئذ يقول الظالم يا ليتني كنت ترابا، ولا يا ليتني قدمت لحياتي، يا ليتني اطعت الرسول. وانا يوم لا ينفع ندم. يعني خصنا نفكروا قبل ما نديروا. ما كنعطيش الموعظة اولا، خصني نوعد راسي هو الاول. وهنا كاين السمك، السمك، الحوت، السردينه، الشرن، كاكي. اللي كيجي عجاب بنادم يصور، فهمتي؟ النفس ديالك كتنشاقي بحال هاد الحوايج، فهمتي؟ كتبغي دير لهم الاحتياطات اللازمة. كاين اللي كيحشم بحالي، تنحشمو بزاف واحد الدرجة كثيرة كاع، ولكن اش نصور، الله تصدق لينا وصافي. المهم هاد الفيديو واش كاين اللي كيبان ليا التليفون مخرباق، مرة يصور بوحدو، مرة يتعاود من الاول، ما فهمتش هادشي واش كيتلتقط ولا لا. خرجت ليا خاوية. ما عرفتش شنو اللي خرجت ليا خاوية. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. هذه هي الرحبه الثانية ديال الخضرة، الرحبه الثانية ديال الخضرة. كما كتعرفوا السبت معروف، الاسواق معروفين ديال الدكاله، ولا المهم كاع الاسواق ديال البادية معروفين بالقهاوي ديال هادشي. مبربق ومخربق، والله حتى مبربق ومخربق. علاش شي يقولوا لا ما تطوبق عليه، طوبق عليه ديك التخربيق. الله المهم الاخوان، سبت سايس خضرة موجودة تبان 60 درهم. الناس تتشكى من الوقت، الشتا ما صاباش، والأثمنة راه في المتناول، في صالح المواطن وفي صالح الناس اللي تتقدى. عرفينا تتقدى فين كاينة، هذه راه كلمة مغربية مذكورة في القرآن. قدت قميصه من دبر، شي قدت يعني حيدت، انتقات شي حاجة، تقدى من هنا ومن هنا ومن خاد من هنا ومن هنا. يقول لك قد قميصه من دبر. اللي شرحها واحد العالم شاب مصري امين صبري. بزاف ديال الكلمات اللي هما مذكورين في القران اصلهم مغربي، اكثرهم ولاو متروجين بزاف في المغرب، بحال حيد، تحيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. يعني كنتي كتحيد، كنقولوا حنا حيد. صراحة تخلعت انا بزاف هاد الآية، كاين اللي كدير الرعب في بنادم بزاف، لأنه أي واحد تيهرب من الموت، ما كاينش اللي ما تيهربش من الموت، قليل القلة تيحب الحياة وتيكره الموت. كأننا ما غنموتوش، كلنا غنموتو. بقاو تقداو نتوما الحوايج الزوينين في هاد الدنيا، فهمتي؟ باش ينفعوه كيما هكا. سمعت واحد ال bad words، سوقيتي الا جات فيه الا تلاحت. دابا انا خصني نولي نهضر ب l'anglais، نتوما المغاربة ما غيفيدوني بوالو، هادشي طالع عليهم في راسي. المراكنه والانجليز هما اللي عزيز عليهم يعرفوا بحال هاد المعلومات، باش نهضر ب l'anglais فهمتي. ها كيما جات خلي ولاد بلادنا ونمشيو عند البراني. شفتو شي حاجة؟ تحية تسير تهدى تريح تصور. صافي تصور، انا شنو نصور؟ الفراكس نصابون الفراكس ديال الدرهم صام، ودوك الفراكس العاديين كروازيين ولا للبلديين هما باقيين صغار، غالبا تيتباع ب 10 دراهم الواحد، ماشي بحال ديال الدرهم ما تيصدقلكش، هذا تيصدق لك 70% حتى 100%، لانه تيكون كبير ووقف شوية وتيعرف يجيب القوت ديالو، ماشي بحالنا حنا اللي كبرنا والقوت ولا صعيب علينا. هي بصح راه صعيب، طرف الخبز صعيب في هذا الوقت، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك لو كنتم تتوكلون على الله حق التوكل لكنتم مثل الطيور تذهب خصامه وترجع بطان، يعني بطانه ترجع شبعانه. يعني لو كنت كتوكل على الله حق التوكل، فهمتينا؟ حنا في السعي، كلشي يسعى، خصو اول حاجة تفكر فيها السعي على الرزق ديالك، ماشي حرام ماشي عيب، ضروري خصك تسعى على الرزق ديالك. هذا الحديث تيشرح لك بلي هنا حنا على القوت، كيفاش تجيب الرزق ديالك، تجيب رزقك، كيفاش تخدم. هذا الحديث تيبين بزاف ديال الحوايج. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. وكان هذا هو الفيديو، نتمنى يعجبكم. نظرة خفيفة على سبت سايس، ونشوفكم في سوق اخر ان شاء الله من الاسواق.